محمد. دونك مبروك علينا، مبروك هذا الفوز. يعطيهم الصحة ليكيب ناسيونال. لو بوبل الجيريان افي بوزوان دو سوفلي شوية ابخي 2 ans دو كوفيد. دونك نقول لهم يعطيكم الصحة، زهيتونا فرحتونا، وان شاء الله لا كوب دافريك تاع ان شاء الله 2023 يا ربي ان شاء الله. اذا كيف كانت الاجواء الاحتفاليه في البيت اسماء؟ ولا غير تري سبيسيال، يافي اون تونسيون سي فري، كنا كاع تحت واحد الضغط وكامل، مي كنا متفائلين. بعد الاهداف سولاجاتكم شويه. سولاجينا، وكان واحد التفاؤل ان نربحوا ان شاء الله. الجزائريين اسماء في ريال عشنا ضغط كبير ليله البارح، سيرتو المقابله كانت شويه صعيبه في الشوط الاول والثاني، يعني الهدف هذاك سولاجانا في وهذوك الاشواط اللي زادوهم اكيد انه اظن بالك راح توافقوني الراي انه المناصرين الجزائريين احنا ما كناش نستناو المنتخب التونسي بتلك القوه. احنا كنا داخلين يعني بثقه كبيره في المنتخب الجزائري، شفنا رحنا تصادمنا بمنتخب قوي ولهذا وصل للنهائي. فينال مادام وصل للنهائي. الحمد لله ربي ما خيبناش وربحنا. نتحدث الان عن الاسماك محمد. الاسماك نخرجوا من المنتخب الوطني نبدا بالاسماك، حتى الاسماك ربما تقوم بمباريات داخل البحر. وي دونك اليوم جينا باش نتحدثوا على الاسماك، الفوائد تاعها، الاضرار تاعها كذلك. دونك الاسماك السمك ولا بصفه عامه، دونك هو فيه قيمه غذائيه كبيره. دونك سي اون سورس دو بروتين، نقدروا ثاني يكون بديل تاع اللحوم. وسكي بيان في السمك سيك القيمه الغذائيه تاعو كبيره، نسبه عاليه من البروتينات، سعرات حراريه اقل من اللحوم، والدهون تاعو سي لي غراس صحيه ملاح للجسم تاعنا كومباري واش كاين في اللحوم الحمراء. دونك فيه عديد من المعادن والفيتامينات. عندنا اللي بزاف معروف لا فيتامين دي، لا فيتامين او، الكالسيوم، الفوسفور، اكسيتيرا. كاين توت اون ليست، الزنك، سيلينيوم، الاوميغا 3 اللي هي سي دي زويل اللي ملاح للجسم تاعنا. دونك هي دهون صحيه اللي يستحقها الجسم تاعنا. ومن بين الفوائد تاع الاوميغا 3 انها تقلل من لا بريسيون ارتيريال، دونك الضغط. اذا راح يكون عندنا صحه تاع القلب وشرايين ميو، تحمينا من بعض الامراض الكارديوفاسكولير. عندنا اوسي السرطانات. ايضا الاوميغا 3 بالحديث عن هذا الفيتامين يقال انها ايضا تنمي خلايا الدماغ. نعم. دونك يا يو دي زيتود اللي بينوا ان الناس اللي تكونسومي 1 à 2 fois لو بواسون بار سيمين ما صابوش عندهم الزهايمر. سورتو عند الناس الكبار تبدا الماده الرماديه تاعهم لا ماتيغ غريس تاعهم تنقص، وهذا اللي يخليهم يبداو ينساو، مساكن يدخلوا في دي تروبل بسيكولوجيك ولا اضطرابات نفسيه ينساو، ولا كيما نقولوا حنايا الواحد يخرف. دونك الاوميغا 3 عندها ولي زاسيد غرا اللي كاين في لو بواسون اسونسيال، راح تحمي الدماغ والخلايا الدماغيه. ايضا ما على باليش اذا صحيح تصلحي لي اسماء باعتبارك خبيره في المجال التغذيه، يقولوا انه الاسماك تحتوي على بعض الدهون واللي ما يقدرش الجسم انه ينتجها. نعم. كيما الاوميغا 3 نقدروا ناخذوها سادير كومبريمي ولا كوم ان كومبليمون، مي ما تبقاش كيما الطبيعيه اللي ناخذوها في الاسماك. كاين دهون اخرى ثاني وبروتينات واحده اخرى الجسم تاعنا ما عندوش من يديها ابار في السمك، ومن ما ينتجهاش. هناك ايضا بعض الدراسات التي تقول والتي اثبتت ان دهون بعض الاسماك تقي من الاصابه ببعض السرطانات اسماء. سرطان البروستات، المريء، عندنا ثاني الفم، الثدي. الاوميغا 3 البورسونتاج اللي في الاخر في السمك كبير بزاف، ميم لا فيتامين دي، لهذا راح يقينا من بعض السرطانات. عندنا ثاني عنده تاثير على نمو على الشعر، يعني باسكو فيه بوكو دو بروتين، يعطيك صحه، سيلينيوم، لا فيتامين بي. عندنا العيون فيه بزاف لا فيتامين ا، دونك رايح يعطيني صحه تاع العيون، سورتو الناس اللي تستعمل بزاف في لي بي سي ولي زيكرون كامل، وين الشبكيه تاعهم تقدر شغل يصير لها بروبليم. ايضا الاكيد انه السمك هو من الاغذيه الصحيه، وتناول هذا الاغذيه سيكون عن طريق مقدار. ما هو المقدار الصحي لتناول وجبه كامله من السمك؟
Alors, la dose journalière recommandée par semaine, il y a 2 à 3 fois par semaine. Mais vu que le prix il est élevé, ما حيش نطلبوا من المشاهد يكونسومي 3 fois ولا 2 fois، على الأقل 1 fois par semaine ولا يقدر سردين. يعني تكفي خطرة في السمانة. تكفي أو موان، لازم له une source تاع أوميغا 3 ولا فيتامين دي، وكاين عدة دهون وعدة بروتينات اللي نصيبوهم في السمك ما نصيبوهمش في أطعمة واحدة أخرى. دونك ميم ولا ما يقدرش ياخذ 2 fois par semaine لا 3 fois، au moins 1 fois في les 10 jours ولا يا لو كان سردين. على بالي ما راهوش في متناول الجميع، راهو شويه غالي، ولكن au moins للمرأة الحامل ولا للطفل ولا باسكو يلي انديسبونسابل. اذا اسماء بحكم الاختصاص وبحكم الخبره، هل تنصحين باستهلاك الاسماك ولا الحوت؟ الحوت على بالنا انه الحوت يعيش طويلا في البحر، اذا يمتص الكثير من المواد الملوثه للاسف. الوغ حنا ننصحوا بتناول السمك، والسمك اللي يكون صغير، دونك دي بيتيت بياس ولا موين بياس، باسكو لا بياس بلوس تكون كبيره وبلوس تعيش، دونك كي نشوفوها كبيره عاشت اكثر من هذيك الصغيره في البحر. دونك امتصة الزئبق اللي هو خطير للصحه تاع الانسان، يدير بعض التشوهات عند لا فام اونسانت وعند لونفون. يمتص ثاني بزاف الملوثات ولي ميتولوغ. دونك دو بريفيرونس سمك قطع صغار، والواحد كي يروح يشري يعرف كيفاش يخير. اون فا ليسي سا اون ديرني. كاين ايضا نقطه فقط تسمح لي محمد، دوكا راهو يتباع في الاسواق نعيطوا له بواسون ديلفاج، ليلفاج، وكاين هذاك اللي وهذاك اللي يعني يتربى في البحر كيما نقولوا لهم. اذا انت بما تنصحين؟ الوغ احنا دو بريفيرونس ناخذوا اللي يتربى عشوائيا هكذا في البحر، يا با ميو بصح سي با توجور ايفيدون، il faut être expert ولا لازم تكون تعرف باش اون في لا ديفيرونس بين تاع ليلفاج والاخر. يفو كونيتر ثاني لي سيزون تاع لي بواسون وين نقدروا نصطادوا ولا لا، دونك باش نعرفوا هذا اسكو تاع الفاج ولا لا. تاع ليلفاج سيك راهو محطوط في بلاصه ماشي كيما في البحر وين يقدر اصلا الاستهلاك ويعطوا له حتى التغذيه يعني هما يوكلوه اصطناعيه، هما يسمنوه يعطوا له. حنا اون بريكونيز الاخر اللي يعيش في البحر يا با ميو. يقدر المشاهد يتناول على حسب الفصول وعلى حسب مقدوره ثاني، ماشي اوبليجي توجور غير لا كروفيت رويال ولا غير الميرلون، ولا على حسب المقدور تاعو. ايضا اسماء نشوفوا انه استهلاك الاسماك الان نتكلموا على الاسماك المجمده، لي بواسون بلون، الاسماك البيضاء، الميرلون، نلقاوهم مجمدين ويتباعوا، استهلاك تاعهم واسع. هل القيمه الغذائيه للاسماك المجمده نفسها الاسماك الطازجه ولا تفقد القيمه الغذائيه تاعهم؟ n'ont pas montré qu'il y a une différence بين الاسماك المجمده والاسماك اللي تكون طازجه. برك سي ولا كان هذاك السمك غير خرجوا يعني الصياد من الحوت، الا كونجلي رابيدمون، يعني ما خلاهش يقعد كامل، باسكو بلوس نخلوه يقعد بلوس يبير القيمه الغذائيه تاعو. دونك ولا كانت لا كونجيلاسيون رابيدمون ما راحش. الى ذلك المواد اللي يزيدوها باش السمك يحافظ على المظهر تاعو. هذه نقدر انت تشري حوت وين كونتيتي كبيره تكونجليها رابيدمون ما زدت لها والو. بصح دي فوا لاندستري راهي تلعب بحياه بصحه المستهلك كيما تحب، تزيد بعض المحافظات باش تقعد هذيك لابو هذاك الحوت هكذا. دونك هنا تنقص القيمه الغذائيه والخطر يكون بلوز امبورطون. الاكيد انه تناول الاسماك هو مهم جدا في النظام الغذائي للاشخاص. نقص هذه الماده ماذا يؤدي اسماء؟ الوغ عندنا هشاشه في العظام، لانه الحوت فيه لا فيتامين دي والاوميغا 3 en concentration très élevée. فيه الكالسيوم اوسي اللي راهو يعطيني صحه تاع المفاصل. دونك النقص في هذه الماده يعني كي ما ناكلهاش راح تخليني يكونوا عندي دي بروبليم تاع لي زارتيكولاسيون سواء العظام ولا المفاصل. اوسي النمو تاع الطفل عند الطفل. دونك لاليمونطاسيون تاع لونفون ال دو اتر ديفيرسيفيي وفيها لو بواسون باسكو سي تري امبورطون.
à partir de 2 ans, il faut qu'ils mangent 1 fois par semaine le hout. Au-delà, 2 fois par semaine. وà peu près في 11 سنة نلحقوا حتى 3 مرات مع المراهقة ولا لو بيك دو كرواسونس. اسمع، انا لفتني انتباهنا انتم كمختصين في التغذيه كي يجيوكم الناس يقول لك انا حاب ندير دايت ولا حميه غذائيه، انا ما نروحش للناس اللي يتبعوا نظام رياضي، نتبعوا الناس الكبار باغ اكزومبل اللي فايتين 60 سنه فما فوق. هل تنصحوهم بتناول الاسماك؟ نصحوهم تناول الاسماك. قلت لك سي لي بون غريس، ما كاش كونت اون دي بون غريس دونك لي تريغليسيريد ما حينش يزيدوا. يعني وشنو الفوائد لكبار السن؟ الكبار السن انهم الانسان اللي كبير السن ديجا راهو اون بيرسون ا ريسك، دونك راهو معرض للديابيت، الكوليسترول، ضغط الدم. كما شفنا مع الاول قلت لك دونك هو ما يطلعش الضغط الدموي، يخفض من لي تريغليسيريد والال دي ال اللي هو لو كوليسترول، لو موفي كوليسترول، الكوليسترول الضار. دونك على بها اون بريكونيز لو بواسون على اللحوم الحمراء، الوغ كو اللحوم الحمراء سورتو تو سكي كيما نقولوا حنايا غنمي فيه لا غريس لي تضر فوالا الفا بوشي لي زارتير تاع القلب اكسيتيرا ودير بليزيور مالادي. نتحدث الان اسماء ربما عن طرق حفظ هذه الاسماك في البيت، كيفاش يعني نخبيوها دو فاسون كو ما تفسدناش سريعا. دونك قلت لك يسوفي ولا غير نشروها نجمدوها رابيدمون في المجمد تاعنا. نسيو ثاني كي نروحوا نشريو ونعرفوا صدق نخيروا نشموا ديجا في لودور، ما تكونش عندها اون اودور بيزار. توقيت ايضا مهم. نعم، اودولا دو 11 ما كاش ما نشروش البواسون، سي معروف نورمال. وي نشوفوا اللون تاعها، نشوفوا باللي اللحم تاعها يكون متماسك ماشي رامي روحو، باللي لي زيكاي تاعها يكونوا لاصقين، يعني لي زيكاي تاعها يكونوا لاصقين ماشي منحين كي نرفد اون بياس تاع لو بواسون ماشي لي زيكاي يكونوا يتنحاو وحدهم. و اوسي نشوفوا باللي عينيها يكونوا بغيونت، دونك ما فيهمش الدم، ولا كانوا فيهم بغيونت ولا كانوا فيهم الدم صافي دير كو هاد لا بياس قديمه. باش نحافظوا عليها دونك يفو لا فيدي، نحو لها لي فيسير تاعها، الاحشاء تاعها نقيوها بيان ونخبيوها بلا ما نزيدوا لها والو، بطريقه تخليها تحافظ ايضا على قيمتها الغذائيه. القيمه الغذائيه يفو لا كونجلي رابيدمون باسكو بلوس نخليها بلوس راح تفقد القيمه. وعلى ذكر الحفظ ايضا طهي السمك هو يتنوعوا العائلات الجزائريه في طهي السمك، كاين اللي يشويه، كاين اللي يقليه، كاين اللي يحشيه. انا شخصيا ما هي الطريقه؟ تحبيه مقلي؟ انا نحبه مشوي صراحه نحبه مشوي. دونك محمد راهو ديال هيلثي وانت راكي نو. اذا وما هي الطريقه السليمه لطهي السمك؟ الوغ الطريقه السليمه لطهي السمك هي سواء على فابور على البخار، ولا كاين اللي ما يحبوهاش. ما عندناش هاد العاده، احنا ما عندناش هاد العاده. السمك عندنا غير الصومون يشوفوه وي يديروه يفوروه، ولا دونك سواء على فابور ولا كاريمون نديروه صدق في المرقه كيما نديروه او فور في هذوك لي ساشي دو كويسون. ولا اسكو لو بابي الومنيوم ولو بابي كويسون هذاك الوغ بابي كويسون وي بابي الومنيوم il n'est pas il est déconseillé parce qu'il يرمي une substance في الاطعمه تاعنا ماشي غير السمك، tous les aliments. Donc on peut utiliser le papier cuisson ou le papier film en premier, ajouter le papier cuisson mais pas le papier aluminium. يرمي une fois qu'il يسخن يطلق بزاف لي سبستانس خطيره. اسمع سؤال اخر قبل ما نروحوا للموجز، اسكو طهي السمك يختلف عن اسكو طهي السمك يتم عن طريق مراحل ولا الوقت المده؟ لازم une température supérieure à 65 degrés. On évite surtout عند la femme enceinte le poisson cru كيما لي سوشي ولا وين باسكو يكون عندها ريسك تاع contamination ليستيريا ولا تو سكي دي بكتيري اللي دونجي على البيبي تاعها. ou de préférence يكون la cuisson تكون à petit feu و on évite القلي باسكو يزيد السعرات الحراريه ويشبع هذاك الحوت بلي زاسيد غرا ترانس اللي ماشي ملاح للصحه تاعنا. نعم. المقدار قلت لي مقبل هو مرتين في الاسبوع. ربما عندما لا يتم تناول السمك مرتين في الاسبوع عفوا، كيف يتم تعويض نقص تناول الاسماك؟
الوغ نقدروا اون بو سادير كونطابيليزي هذاك لو بواسون ولا ما نقدرش نشري لو فري نشري لو كونجلي او موان لو كونجلي معليش لو كان خطره ولا 2 مرات في الاسبوع سوب ولا ايضا اسماء ما هي المواد الغذائيه اللي تتلائم مع السمك؟ حنا عندنا افكار شائعه في المجتمع الجزائري يقول لك بلي كي نهار ناكلوا الحوت ما نشربوش معاه ولا ما ناخذوش معاه الحليب ولا اللبن ولا الجبن. ما كان حتى نجاوبوا اسماء عفوا بعد الفاصل نظرا للوقت. مشاهدينا اسماء، اهلا بك اسماء مجددا. وصلنا عند نقطه طهي السمك، وانا كان عندي سؤال قبل الموجز: ما هي التوابل التي ينصح باستخدامها في طهي السمك؟ نعرفوا انه الناس كامل تحب تستعمل التوابل والبهارات. دونك سا فا دوني ان غو سبيسيال لو بواسون تاعنا. دونك نستعملوا الثوم اللي معروف بور فيغ اون ماريناد تاع لو بواسون. يستعملوا الفلفل الاسود، الفلفل الاحمر اوسي، بابريكا بور دوني شويه هذاك لو غو حار شويه بيمونتي. كاين ناس تستعمل اوسي الكركم، وكاين ناس لاشيت هذوك لي زيرب سبيسيال بواسون. وشكون هو لي زيبيس الصحيين؟ توابل الصحيه. الوغ الصحيه قلت لك نستعملوا فلفل سواء الابيض ولا الاسود. الناس اللي عندهم بروبليم تاع لولسير يعني كل توابل يمكن لا ماشي كاع التوابل نستعملوا. كاين دي زيبيس يمشوا سبيسيالمون مع لو بواسون. كمون هما يستعملوا بزاف الكمون، الفلفل الاسود ولا الابيض على حسب لي بروبليم اللي عندنا. نستعملوا سي قلت لك الثوم، زعتر فوالا زعتره فوالا زعتره باش بور دوني هذاك لو غو سبيسيال سورتو كي اون فو فير اون ماريناد تاع لو بواسون. يعني نخلوه يقعد بيان ومن بعد نطيبوه. اسمحي لي فقط فيال، والحشو كاين يحشيه بعده خلطات ووصفات. كاين قلت لك سواي لي زيبيس هذوك اشتي ديراكتومون سي ان ميلونج دو بليزيور زيبيس، ولا كاين الناس اللي تحب بريفير ا لونسيان لي زيبيس اللي كانوا يديروهم بكري زمان وبقاو في المهراس هذاك تاع النحاس مع رشه تاع قارص والثوم واكسيتيرا، ولا لا كورياندو سي اللي تعطي ان غو تري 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 سبيسيال في البواسون. وبالحديث على ناس زمان اسماء يقولوا انه الحوت ما نمزجوهش مع ربما الحليب ومشتقاته لانه راح يسبب لنا ربما امراض جلديه. هل هناك يعني اثبات علمي لهذه الافكار او الشائعه؟ الوغ سي فري كي دي جون اللي عندهم حساسيه بلوس كو دي زوتر، مي باش نقول لك لاسوسياسيون بين الحوت والحليب ولا الحوت كان يقول لك ما تاخذيش في زمان الصيف لي فريز ولا كاين سازير هي دي انتراكسيون ما كاش. مي كاين الناس اللي عندهم حساسيه اكثر من بعض الناس، كيما كاين الناس اللي عندها حساسيه تاع لي كونكاسي تو سكي لوز وجوز. كاين الناس اللي كي تاخذ البواسون وتشرب حليب تعطيها حساسيه، لكن هذه ماشي قاعده لكاع الناس. يعني ماشي كي ناكل الحوت ما نشربش حليب ولا ما ناكلش فروماج ولا يعني هذه رد فعل حساسيه لكل شخص. كل انسان وكيفاش رد الفعل تاعو بعد الاليمونطاسيون. نعم. اسماء، اكيد المعلوم انه الاسماك تختلف وتتنوع وعده انواع، وايضا نتكلموا على لي فروي دو مير الفواكه البحر كما تسمى، هي ايضا عندها فوائد. الوغ لي كروستاسي عندهم فوائد، بصح يفو فيغ اتونسيون تاني كي نشروهم باسكو يقدروا يكونوا قدم دونك ديجا في القشره تاعهم نفيقوا، ولا كانت القشره بدات تتنحى، ولا كانت باغ اكزومبل كيما كاين سارتا فروي دو مير اللي يكونوا مغلوقين اللي يجوا في لاكوكي تاعهم، ولا لاكوكي كانت بدات تحل لي زويترو كامل. دونك هنا نعرفوا بلي هاد لي فروي دو مير راهم قدم. القيمه الغذائيه تاعهم بيان سور لي تري امبورطونت. on peut les consommer crus ou la cuite. Donc كيما لي فروي دو مير كاين اللي ياكلهم خضوره، سورتو كوتي ازياتيك يقدروا يكونسيري في العادات والتقاليد تاعهم يكونسوميوهم هكاك كرو. حنا الكوتي تاعنا لا لازم سوا مشويين سوا طايبين ولا مي القيمه الغذائيه تاعهم لي تري امبورطونت، فيهم لي اوميغا 3، فيهم لي بروتيين اوسي، فيهم عده معادن وفيتامينات. نعم. وهل يمكن اسماء نتناولوا عده انواع من الاسماك في وجبه غذائيه، يعني نديروا ميلونج
ان بلا ميلونج كما يقولوا. الوغ ان ميلونج نقدروا سوا في لا سوب دو بواسون وين نستعملوا بليزيور تيب دو بواسون، ولا نقدروا نديروا بايلا ولا ولا اون بو اوسي c'est-à-dire consommer au fur et à mesure. نوعوا ماشي توجور لي ميم بواسون، كيما انه الافراط في السمك. كنت حنسقسيك على ما هي مضار تناول السمك بطريقه. دونك الافراط في السمك راح يولي عليا كيما ما نقولوا توت اون كيسيون ديكيليبر، توازن. الافراط في تناول السمك راح يقدر يدير لي حساسيه، يقدر يدير لي بعض الالتهابات. قلت لك من انسان لانسان راهي تختلف، سورتو ولا كان هذاك لو بواسون مشبع بالزئبق ولي ميتو لوغ، سورتو ولا كان قاعد بزاف في البحر، سورتو اون بياس كبيره، دونك راح يولي عليا بالضرر. دونك نوع في الغذاء تاعي، جيساي دو مونجي équilibré ou de préférence كي ناكل لو بواسون toujours je l'associe avec des légumes sautés ou là pour donner un goût ou avoir l'équilibre في l'assiette تاعي. اكيد الاسماك يعني مختلفه الاشكال والاحجام والذوق ايضا. اذا ما حاولنا ترتيب القيمه الغذائيه تاع الاسماك، انت بماذا تنصحين؟ ما هو نوع السمك اللي لازم ربما نواكبوا عليه على حساب سمك اخر يكون غني بالمواد الغذائيه والفيتامينات؟ الوغ القيمه الغذائيه تاع السمك اللي لو بلوز امبورطون هو الاسماك الدهنيه، بينهم لو سومون سلامون، دونك هو اللي عنده القيمه الغذائيه الكبيره كامل، لكن ماشي في متناول الجميع. بيتزا وسومون تفكرتها هذا يا انكور سومون هذاك كونجلي اللي يديروه لنا في لي بيتزا يعطيك الصحه، ويزيدوا له بعض المواد ويكون مملح وكامل. دونك نو دونك السلامون فيو كي لي با اكسيسيبل ا تو الموند، نقدروا نروحوا فيغ السردين، نروحوا فيغ الطون ميم، ولا ما لحقناش نشرو الطون هكاك فري نشروه المعلب كونسيرفي، يقول لك فيه مواد مسرطنه. اون ايساي او موان دو بروندر لو في الكونسيرف لي كونسيرفي الو ماشي الويل، باسكو هذاك ناتورال راهو رايح يزيد له في السعرات الحراريه تاعو، ويزيد له ثاني في هذوك لي زويل، هذوك سي دي زويل ترانس راح يولوا الصحه تاعي بالضرر. اسمع، على بالي ما عندكش بزاف الوقت باسكو كي خدامه اليوم. كسؤال اخير، ما هي مده تجميد السمك، يعني المده التي ينصح بها؟ الوغ ولا جمدنا سمك جوست ابري ما شريناه، بعد ما صيدو وخبيناه، اون بو عليه حتى ل 6 موا تاع كونسيرفاسيون في الكونجيلاتور تاعنا، c'est-à-dire si la congélation se fait rapidement. Sinon نقيوه ونخبيوه، ما نخلولوش لي فيسير تاعو، باسكو شحال هكذاك نقدروا نروحوا بين 4 حتى ل 6 شهور سي لا كونسيرفاسيون الي كوريكت يعني وبون. وما هي ظروف التعليب والتخزين في الثلاجه؟ الوغ دو بريفيرونس نحولوا لي نقيوه مليح قبل ما كلش، لا تيت لي فيسير لي زيكاي كلش، ون كونسيرفيوش في اون بوات اون بلاستيك، سوا فوالا نديروه نومباليوه في لو بابي فيلم، ولا كاريمون في حاجه تاع الدجاج اللي الريزيست دي تمبيراتور باس، يعني في الاخر في الكونجيلاتور تاعنا. شكرا جزيلا، الشكر لك يا اسماء، يعطيك الصحه على كل هذه المعلومات القيمه اللي خدمتيهم لنا اليوم. اذا فقط نتوقفوا عند الاهداف